فريق الفتوة صاحب المركز الثامن ب 26 نقطة، وكربلاء بالمركز السابع ب 36 نقطة. فارق المركز وفارق ال10 نقاط ما بين الفريقين. نحن وإياكم بانتظار صافرة البداية. هنا في قاعة نادي الفتوة، بحث عن فوز والبحث عن النقاط من خلال هذا اللقاء. تنطلق المباراة على بركة الله. البداية لكلا الفريقين بكل تأكيد، يعني البداية ستكون فيها السرعة وفيها البحث عن أول أهداف اللقاء لفريق كربلاء وكذلك لفريق الفتوة الفريق المستضيف لهذه المباراة ولهذا اللقاء. كرار حمود لأحمد محمد حمادة اللاعب السوري، بينما هنا المحاولة مستمرة عن طريق علي هذان. تقطع الكرة لفريق كربلاء، المحاولة وحارس المرمى يتصدى يوسف جسام. حارس المرمى يتصدى يوسف جسام، حارس مرمى فريق الفتوة. الفرصة الأولى ضاعت لفريق الفتوة الذي كان يحاول أن يسجل أول أهداف اللقاء، بينما هنا الصافرة والخطأ. رمية 7 أمتار لفريق الفتوة. كرار حمود على التنفيذ، كرار لاعب القادم من فريق الناصرية على التنفيذ، وأول أهداف اللقاء. أول أهداف اللقاء لفريق الفتوة. هدف للفتوة مقابل لا شيء لفريق كربلاء. بداية المباراة، بداية اللقاء. كربلاء سيحاول أن يعدل بكل تأكيد. هنا التحضير لكربلاء، محاولة مستمرة ويوسف جسام للمرة الثانية يتصدى للكرة. يوسف يتصدى للكرة الماضية. رمية 7 أمتار، تنفيذ عن طريق حسن كوكب. حسن وهدف التعادل، هدف التعادل لمصلحة فريق كربلاء. 1-1 الآن، 1-1 الآن نتيجة التعادل. بينما هنا كربلاء والمحاولة لهدف ثاني، والهدف الثاني، الهدف الثاني عن طريق محمود شاكر. هدفين لكربلاء مقابل هدف واحد لفريق الفتوة. هدفين مقابل هدف واحد. كرار، تحضير والصافرة والخطأ. فتوى يحاول أن يعدل النتيجة. تصويبه وحارس المرمى للمرة الثانية، وهدف التعادل. هدف التعادل عن طريق عمر منير. تحضير الآن يوسف جسام. حسين كوكب. تحضير من أحمد هاشم.
هنا التحضير والهجوم عن طريق إحسان، محاولة مستمرة، خطأ الآن. أحمد هاشم تصويبه إلى الخارج، كرة لفريق الفتوة. علي هذال يحاول وخطأ لعلي هذال. أحمد محمد اللاعب السوري، حمادة لكرار، علي هذال تصويبه وخطأ. فريق الفتوة يحاول أن يضيف الثالث، بينما هنا الارتداد السريع والمحاولة مستمرة وهدف ثالث. الهدف الثالث لمحمود شاكر، 3 مقابل هدفين. ثلاثة أهداف مقابل هدفين. صافرة وخطأ من جديد. عمر منير، علي هذال، صافرة وخطأ، خطأ لفريق الفتوة. تحضير الآن، محاولة للتعديل، يحاول فريق الفتوة الخطأ من جديد. علي هذال، وتبقى المحاولة تصويب وهدف التعادل. هدف التعادل عن طريق أحمد محمد حمادة، وهنا الرابع، هنا الرابع. 4 مقابل 3، 4 مقابل 3. 6 دقائق مرة سريعة، وكانت جميلة ما بين الفريقين، جميلة ما بين الفريقين. 4 مقابل 3 الآن. تقدم لفريق كربلاء. فتوى يحاول أن يعدل، صاحب الترتيب الثامن 26 نقطة، بينما كربلاء الترتيب السابع ب36 نقطة. وهنا الصافرة ولدينا خطأ. المحاولة مستمرة عن طريق كرار حمود، كرار بعد ذلك تنقل لعلي هذال. علي يحاول، والهجوم، الكرات وتبادل الكرات والتصويبة من قبل أحمد محمد حمادة، ويأتي التعادل الآن. يأتي التعادل عن طريق أحمد محمد مؤيد. أحمد محمد مؤيد يأتي بالتعادل. 4 مقابل 4، 4 مقابل 4 الآن. تحضير إحسان، كرم طارق، إحسان لأحمد هاشم، كربلاء، أحمد لحسن كوكب، إحسان علي. كرة وصلت لحارس المرمى، تنقل للأمام لمصلحة فريق الفتوة، والصافرة والخطأ تنفذ بشكل سريع. يوسف وليد، علي هذال، تبقى المحاولة. علي وصلت بعد ذلك لخليل كرم، محاولة مستمرة فريق الفتوة، وحارس المرمى يتصدى للكرة. ارتداد سريع، محاولة وفرصة وهدف، هدف عن طريق كرم، هدف خامس لكرم طارق. 5 مقابل 4. خمسة أهداف مقابل 4. تفوق وفارق هدف لفريق كربلاء الفريق الضيف، بينما هنا التحضير والهجوم. علي هذال يحاول ويصوب
ويأتي بالتعادل، يأتي بالتعادل، يسجل من خلال الكرة الماضية 5 مقابل 5 الصافرة والخطأ الآن. تسع دقائق مرت، 5 أهداف لكل فريق. توجيهات المدربين لا تزال حاضرة، هدف هنا وهدف هناك، سجال ما بين الفريقين، تحضير الآن، وبالتالي الكرة الماضية بالنسبة للاعب أحمد هاشم استطاع أن يسجل الهدف السادس لفريق كربلاء ليتقدم كذلك بفارق هدف. الفارق لم يصل إلى هدفين، الفارق لم يصل إلى هدفين، فارق هدف ومن ثم التعادل، فارق هدف ومن ثم التعادل. هنا التحضير، كرار حمود، صافرة وخطأ. تبقى الكرة أحمد محمد مؤيد، بعد ذلك التحضير، كرار، صافرة وخطأ من جديد لمصلحة فريق الفتوة. تحضير الآن، علي هذال خاطئة، ارتداد وسريعة الكرة وإلى الخارج. كرة لم تحتسب فيها هدف لفريق كربلاء. هنا التحضير، تحضير لفريق الفتوة، وكرة إلى داخل الشباك لهدف، مرت على هيثم يوسف حارس المرمى، وبالتالي هدف التعادل هذه المرة يأتي عن طريق كرم طارق. كرم يسجل، ستة مقابل 6 الآن. بالسلامة لحارس المرمى هيثم يوسف. هنا المدرب إبراهيم خنجر، الشقيق الأصغر للمدرب رعد خنجر، مدرب نفط البصرة. إحسان، تحضير من أكرم محمد، إحسان، حسين كوكب، أحمد كاظم لإحسان، حسين كوكب يحاول ويصوب ويسجل هدف، هدف سابع لكربلاء، هدف سابع لكربلاء. هنا الصافرة والخطأ، الكرة تنفذ، بعد ذلك تعود وتبقى لمصلحة حسن كوكب، والخطأ لفريق الفتوة، خطأ لفريق الفتوة. بحث عن التعادل، كرم، تحضير وهدف، هدف التعادل. أحمد محمد حمادة اللاعب السوري يسجل هدف التعادل. أداء جيد لخليل كرم وأحمد محمد حمادة المحترفين من سوريا مع فريق الفتوة. إحسان علي، أحمد كاظم لكربلاء، محاولة مستمرة، تحضير الآن،
هجوم، تبقى الكرة ويوسف جسام حارس المرمى يتصدى للكرة. إبعاد لأحمد محمد مؤيد. حكام اللقاء حيدر سلمان وعمار ناصر. دخول للحارس خبيب أحمد على التنفيذ. حسن كوكب، حسن على التنفيذ وهدف. هدف يتقدم من خلاله فريق كربلاء ب8 أهداف مقابل 7. شوف منذ انطلاقة المباراة، منذ بداية المباراة وإلى الآن لم يصل الفارق لأكثر من هدف، يعني لم يصل لهدفين، ودائما الفارق لمصلحة فريق كربلاء منذ بداية المباراة إلى الآن. وهنا هدف التعادل، هدف التعادل عن طريق علي مروان. 8 مقابل 8. وهنا التاسع لكربلاء، الهدف التاسع لكربلاء من خلال اللقطة الماضية، سجل عن طريق أحمد كاظم. أحمد كاظم يسجل الهدف التاسع لمصلحة فريق كربلاء. 9 مقابل 8. كرة إلى الجهة البعيدة، خليل كرم، أحمد محمد حمادة، تحضير صافرة، ولدينا خطأ لعمر منير. أكرم حاول مستمرة إلى الخارج. تحضير لكربلاء، محاولة وهدف. هدف عن طريق أكرم محمد. أكرم محمد يسجل هدف لكربلاء. الآن هذه المرة الأولى يكون فيها الفارق إلى هدفين. 10 مقابل 8. 10 مقابل 8 الآن. تحضير، خطأ لعمر. هنا كرم طارق، كرم، تحضير وهدف تقليص الفارق. هدف تقليص الفارق عن طريق كرار حمود. 10 مقابل 9. تحضير لأحمد كاظم، حسن كوكب، تبقى المحاولة لإحسان، بعد ذلك لأحمد كاظم، المحاولة مستمرة، ويوسف جسام حارس المرمى يتصدى للكرة. يتصدى للكرة الماضية. تغييرات مستمرة لكلا المدربين، لجمال إبراهيم وإبراهيم خنجر. تايم اوت لفريق الفتوة. 16 دقيقة لعب. 10 مقابل 9 الآن. الشوط الأول لقاء لحساب الدور 11 لدور النخبة العراقي لكرة اليد، المرحلة الثانية لموسم 2024-2025. كرار حمود، كرم طارق، خليل كرم، أحمد محمد حمادة. فتوة محاولة للتعديل وصافرة وخطأ. صافرة وخطأ.
خليل كرم، محاولة مستمرة لمصلحة كرم طارق. هدف جميل، هدف التعادل بتصويبة ممتازة ورائعة، سجل من خلالها هدف التعادل فريق الفتوة. 10-10، لدينا 20 هدف في اللقاء لغاية الآن. حكم المباراة يتحدث مع علي مروان. تحضير الآن فتوة، أداء جيد لكلا الفريقين، لا توجد أفضلية لفريق على حساب الفريق الآخر، متساويين في كل شيء على مستوى تسجيل الأهداف، على مستوى الاستحواذ والانتشار والتنقلات وكل شيء، الفرص، وحتى النتيجة التعادل لا زالت لغاية الآن ب10-10. إبعاد من قبل أحمد كاظم في الكرة الماضية. تحضير فتوة، محاولة خليل كرم، كرار تصويبه، ولكن هيثم يوسف حارس المرمى. إحسان علي يقود هجوم اللاعب الإيراني. الصافرة والخطأ لأكرم محمد، خطأ لأكرم. إبعاد لأكرم. مباراة فيها حضور جماهيري، دوري كرة اليد يحظى كذلك بحضور جماهيري لأغلب الأندية. تحدث عن أندية ديالى، حضور جماهيري ممتاز، كذلك فريق الفتوة، كربلاء، الشرطة، كرك، فريق الحج، هذه الأندية حضور الجماهيري. هنا التسجيل لفريق كربلاء، الهدف 11، وفي الدور 11 للمرحلة الثانية يأتي الآن 11-10. تحضير للفتوة من اللاعب البديل بالرقم 4 كذلك من خلال اللقطة الماضية. وهنا فريق الفتوة ممتاز جدا في الرد، فريق الفتوة يعود سريعا. تحضير الآن مرة أخرى. إحسان تحضير هجوم، تبقى المحاولة حكم اللقاء هنا. شوف وليد هذال الرقم 4 أحد البدلاء لفريق الفتوة. خطأين لكربلاء، هدف يسجل بطريقة ممتازة، سجل من خلالها فريق كربلاء وعن طريق علي الدر أمير. علي الدر أمير، فارق الهدف يبقى 12-11. فارق هدف ما بين الفريقين. هنا التحضير من أجل التعادل. تحضير عن طريق كرم. هيثم يوسف يتصدى للكرة، حارس المرمى علي الدر
يحاول علي. صافرة وخطأ لكربلاء. خطأ لكربلاء. كرة تنفذ. أحمد كاظم. كرة طالت على إحسان علي إلى الخارج، تعود لأحمد كاظم. إحسان، هجوم مرتد وسريع، محاولة مستمرة. صافرة وخطأ. صافرة وخطأ. إذن 13 مقابل 11 الآن. فارق هدفين. الفارق لمصلحة فريق كربلاء، فريق الضيف، من خلال هذا اللقاء. تحضير. هل يوسع الفارق إلى 3 أهداف؟ الآن الفارق هدفين. خليل كرم اللاعب السوري، تصويبه ولكن العارضة. تصويبه ولكن العارضة. إحسان. حسن كوكب. كرة لكربلاء. أحمد كاظم. إحسان. تحضير، وصلت لحارس المرمى خبيب أحمد. لديهم خبيب ولديهم كذلك يوسف جسام. بالمقابل لدينا هيثم يوسف وحسين وليد. هنا التايم اوت، وهنا فارق الهدفين. 13 لكربلاء، 11 لفريق الفتوة. 23 دقيقة تقريبا، 7 دقائق على نهاية الشوط الأول. فارق ليس بالكبير. فريق الفتوة قادم من فوز على بلدية البصرة ب 26 هدف مقابل 23 هدف. كربلاء قادم من انتظار، كان في الدور الماضي الدور العاشر للمرحلة الثانية كان في حالة انتظار فريق كربلاء. كرة لكربلاء. هنا اللاعب أحمد محمد مؤيد سجل كذلك من خلال هذا الشوط، سجل حضوره على مستوى التسجيل. عمر منير سجل حضوره، وكذلك كرم طارق وعلي مروان وأحمد محمد اللاعب السوري، كرار حمود وعلي هذال. هذه الأسماء التي سجلت حضورها على مستوى التسجيل. بينما هنا المحاولة مستمرة والصافرة والخطأ لفريق الفتوة. عمر، كرار لعمر. أحمد محمد حمادة، الكرة مقطوعة وهدف. الهدف الرابع عشر، الهدف الرابع عشر لمصلحة كربلاء. 14 مقابل 11. هذه المرة الأولى يكون فيها الفارق إلى 3 أهداف. اعتراض من قبل كرم طارق والمدرب جمال إبراهيم. تستأنف إذن المباراة 14 مقابل 11.
يحسب الهدف لكربلاء. تحضير الآن صافرة، ولدينا خطأ. يبقى الاعتراض مستمر. حديث حكام الطاولة والمدرب جمال إبراهيم مع حكام اللقاء حيدر سلمان وعمار ناصر. اعتراض كان على احتساب الهدف الأخير، الهدف الرابع عشر لفريق كربلاء. هنا التحضير، صافرة وخطأ. عمر منير، كرار لأحمد محمد حمادة، يسجل والخطأ إذن لم يحتسب الهدف، يحتسب خطأ لفريق الفتوة. الخطأ من جديد، أحمد محمد حمادة، خطأ لفريق الفتوة. تحضير الآن علي هذال، مقطوع عادة كربلاء. ارتداد سريع، إحسان علي لأحمد هاشم، تبقى المحاولة. حسن كوكب وصافرة وخطأ لحسن كوكب. دخول ليوسف وليد، تحضير الآن، إحسان لأحمد هاشم، حسن كوكب، صافرة وخطأ لحسن كوكب لكربلاء. هنا حسين كوكب لحسن، إحسان، أكرم محمد، حاول لكربلاء التصويبة والهدف. هدف 15 لفريق كربلاء، هدف في مرمى خبيب أحمد. يتقدم فريق كربلاء بفارق 4 أهداف الآن، 15 مقابل 11، 15 مقابل 11. تحضير، هجوم وهدف، هدف ممتاز عن طريق علي هذال. دقيقة 26، 4 دقائق الوقت المتبقي، فارق ال3 أهداف. يحاول أن يقترب فريق الفتوة، وفريق كربلاء يحاول أن يوسع الفارق. كرة لمصلحة فريق كربلاء، أحمد هاشم، الصافرة والخطأ. صافرة وخطأ. تحضير، هجوم، التصويبة وصافرة وخطأ من جديد، خطأ من جديد. إحسان علي، هنا التصويبة وحارس المرمى، كرة مرت إلى الخارج. أحمد حمادة،
كرار، وليد هذال، كرم، فتوة، حاولة مستمرة، مرت إلى الخارج، ارتداد لفريق كربلاء، تحضير عن طريق حسن كوكب، محاولة وحارس المرمى بالتصدي ممتاز. خبيب يتصدى بشكل ممتاز للكرة الماضية. تحضير الآن، فتوة المحاولة مستمرة، الصافرة والخطأ. وليد هذال، كرة لمصلحة فريق الفتوة، خليل كرم يحاول ويسجل هدف جميل، هدف جميل عن طريق خليل كرم المحترف السوري، يسجل الهدف الثالث عشر لفريق الفتوة. 15 مقابل 13 الآن، ونلعب في الدقيقة 29، يعني لدينا دقيقة ونصف الدقيقة الوقت المتبقي تقريبا. فارق هدفين. تايم اوت لفريق كربلاء. في اندفاع كبير فريق الفتوة من فارق 4 أهداف إلى هدفين، ويريد أن يواصل تقليل الفارق حتى يصل إلى التعادل. بالمقابل فريق كربلاء يحاول أن يوسع الفارق. هنا التحضير، لكربلاء إحسان، حسن كوكب، تصويبه من قبل علي الدر، صافرة وخطأ، أو كان حسن كوكب. على التنفيذ الآن حسن، رمية ال7 أمتار، يحاول وحارس المرمى يتصدى، حارس المرمى يتصدى. خبيب أحمد، هنا التحضير، كرم، كرم طارق لأحمد محمد حمادة، تصويبه وهدف، هدف تقليص الفارق لفريق الفتوة. محمود شاكر، صافرة وخطأ لكربلاء. 15 مقابل 14، شوط مثالي لكلا الفريقين. إحسان، أحمد هاشم لأحمد كاظم، صافرة وخطأ، إحسان، تصويبة إلى الخارج، تصويبة كانت إلى الخارج. شوط أول مثالي ما بين الفريقين، فارق الهدف لمصلحة فريق كربلاء. ينتهي الشوط الأول بتقدم فريق كربلاء ب 15 هدف مقابل 14 لفريق الفتوة. استراحة قصيرة على أمل العودة إن شاء الله مع بداية الشوط الثاني. إلى ذلك الحين، إلى اللقاء.
أعزائي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة أخرى عودة للشوط الثاني من لقاء الفتوة وكربلاء. الشوط الأول انتهى لمصلحة فريق كربلاء بفارق هدف ب 15 مقابل 14. هنا الشوط الثاني لقاء في قاعة الفتوة بقيادة حيدر سلمان وعمار ناصر، لقاء لحساب الدور 11 لدور النخبة العراقي لكرة اليد لموسم 2024-2025 المرحلة الثانية. هنا كربلاء يبدأ بالتسجيل من خلال الشوط الثاني، الهدف السادس عشر لفريق كربلاء، 16 مقابل 14 الآن. بداية مع بداية الشوط الثاني لفريق كربلاء على مستوى التسجيل. هنا علي هذال فريق الفتوة، محاولة مستمرة، هجوم الآن كرم لعلي هذال وهدف، هدف للفتوة، 16 مقابل 15 الآن، فارق هدف. شوط ثاني سيكون مثير ما بين الفريقين كما شاهدنا في الشوط الأول، فارق الهدف. هنا التحضير، حسن كوكب لأحمد هاشم لحسن، حسين كوكب، إحسان علي. كربلاء محاولة مستمرة وهدف لإحسان، يتقدم كربلاء، الهدف السابع عشر. -17 مقابل 15 الآن. أحمد حمادة، علي هذال لأحمد محمد مؤيد، كرم، محاولة مستمرة، صافرة وخطأ، خطأ لخليل كرم. تحضير الآن، محاولة لعمر منير، خاطئة الكرة، عادت لفريق كربلاء، ارتداد سريع والمحاولة مستمرة وحارس المرمى يتصدى، ومن قبلها صافرة وخطأ لأكرم محمد. هذه النتيجة 3 دقائق، 17 مقابل 15 الآن. حسن كوكب على التنفيذ بمواجهة خبيب، وتصدي من خبيب، تصدي من خبيب لرمية 7 أمتار التي كانت عن طريق اللاعب حسن كوكب. هنا التحضير، كرم طارق، وليد هذال لعلي هذال، كرم، فتوة، المحاولة مستمرة، كرة بجهة اليمين والتصويبة وهدف، هدف لخليل كرم، خليل كرم يسجل هدف، هدف تقليص الفارق للفتوة. تحضير لكربلاء، حسن كوكب، إحسان،
لحسن، صافرة وخطأ لفريق كربلاء. إحسان، حسن، تصويبة وصافرة وخطأ. تصويبة وصافرة وخطأ لحسين كوكب. رمية ال7 أمتار. أكرم محمد على التنفيذ بمواجهة خبيب. رمية جزائية الآن لكربلاء. محاولة تصويبة وهدف. هدف عن طريق أكرم لكربلاء. 18 مقابل 16 الآن. تحضير عن طريق كرم للفتوة. محاولة مستمرة. علي هذال. هجوم، محاولات. كرم، علي هذال، صافرة ولدينا خطأ. خطأ، الكرة تنفذ. أحمد محمد حمادة لكرم طارق. بعد ذلك المحاولة مستمرة، تذهب إلى الخارج، تعود لكربلاء. هجوم، فارق الهدفين. إحسان علي، إحسان، تصويبة وهدف عن طريق أحمد هاشم. هدف لأحمد هاشم، الهدف ال19 لكربلاء. الهدف ال19 لكربلاء. فارق ال3 أهداف الآن. تحضير. هجوم لكرم. أحمد محمد حمادة بتصويبة وهدف. بتصويبة وهدف للفتوة. تعود لإحسان علي لكربلاء. أكرم، فارق هدفين. 19 مقابل 17. إحسان، تمرير لأحمد هاشم، بينما هنا التصويبة والصافرة والخطأ لحسين كوكب. 19 مقابل 17. 7 دقائق الشوط الثاني. سجال كبير ما بين الفريقين. حصول على الانتصار للحصول على فوز، ونقاط اللقاء تقرب كربلاء وتقرب الفتوة، بينما أحمد هاشم بتصويبة مرت إلى الخارج. التصويبة مرت إلى الخارج. كرم، خطأ لكرم طارق. تحضير الآن. علي هذال، كرم طارق، أحمد محمد مؤيد، لف ودوران. تصويبه، تصدي من هيثم يوسف، ومن قبلها صافرة وخطأ. خطأ لفريق الفتوة. كرة تنفذ بسريع، ومحاولة لتقليص الفارق لفريق الفتوة. علي هذال، الصافرة والخطأ من جديد. يوسف وليد، كرم، أحمد محمد حمادة. هدف للفتوة، هدف تقليص الفارق عن طريق أحمد محمد حمادة لفريق الفتوة. إذن يقلص الفارق. فارق الهدف الآن، هل يعدل الفتوة أم يصل لهدف رقم 20 فريق كربلاء؟ ننتظر ونتابع. أحمد كاظم،
الكرة فيها تحضير، تبقى المحاولة لكربلاء. إحسان لأحمد كاظم يحاول، والتصويبة الصافرة والخطأ. تحضير لكربلاء. محمود شاكر، علي الدر، تصدي ممتاز. ارتداد الآن لفريق الفتوة. كرم لعلي هذال، محاولة للتعديل. فتوة، تناقل الكرات، البحث عن الثغرة، البحث عن التصويب، البحث عن كرة التعادل لا تزال مستمرة. تناقل الكرات السوري أحمد حمادة، الصافرة والخطأ لمصلحة فريق الفتوة. مباراة كبيرة يقدمها كلا الفريقين. كرم، علي هذال، تصويبه وهيثم يوسف يتصدى للكرة، تعود لكربلاء. محمود شاكر، أحمد كاظم، حسن كوكب، إحسان، أحمد كاظم والصافرة والخطأ. توجيهات مستمرة من إبراهيم خنجر. نتيجة واضحة، 11 دقيقة من زمن الشوط الثاني، فارق الهدف الفتوة وكربلاء. الدور 11 لدور النخبة العراقي لكرة اليد، المرحلة الثانية لموسم 2024-2025. هنا الارتداد لفريق الفتوة. الكرة وصلت لحارس المرمى هيثم يوسف. هنا المحاولة، أكرم، طالت على أكرم. خبيب، كرم، علي هذال، كرم، فتوة. هداف الدوري لغاية الآن بعد الدور 10 للمرحلة الثانية هو مهند عادل، لاعب فريق الكوفة ب 204 هدف. 204 هدف لهداف الدوري لغاية الآن قبل انطلاق هذا الدور 11 من المرحلة الثانية، وهي من نصيب لاعب فريق الكوفة مهند عادل. 204 هدف. هنا فرصة التعادل. كرار حمود بمواجهة هيثم يوسف. كرار تصدي، والثانية في المرمى. الثانية في المرمى. يتعادل فريق الفتوة 19 مقابل 19. 38 هدف لدينا في اللقاء لغاية الآن. مباراة جميلة. أصبحت النتيجة التعادل. بالمناسبة منذ انطلاقة المباراة ووصولا لهذه النتيجة لم يتقدم ولو لمرة واحدة فريق الفتوة على حساب فريق كربلاء منذ انطلاقة المباراة. هل يتقدم الآن؟ هل يصل الآن؟ هنا الصافرة وهنا الخطأ. خطأ إذن لكربلاء. حسن كوكب، أحمد هاشم، حسين كوكب، أحمد لإحسان علي،
أحمد كاظم لكربلاء، المحاولة مستمرة ولا تزال الفرصة مستمرة، والصافرة والخطأ. الصافرة والخطأ لحسين كوكب. حسن، محاولة لكربلاء، صافرة وخطأ. خطأ لفريق كربلاء، إبعاد لخليل كرم اللاعب السوري. لاعب ممتاز يقدم أفضل ما لديه مع فريق الفتوة. إحسان، كرة لكربلاء تعود لفريق الفتوة. لفريق الفتوة كانت، وحكم اللقاء أشار لوجود خطأ. يبقى التعادل ب 19 مقابل 19، ونلعب في الدقيقة ال15 من زمن الشوط الثاني، منتصف الشوط الثاني. تايم اوت، تايم اوت لفريق كربلاء، لتكون التوجيهات مستمرة من قبل المدرب إبراهيم خنجر، وبالمقابل المدرب جمال إبراهيم. الدور الماضي، الدور العاشر، سجلت الأهداف 305 هدف، الأهداف المسجلة في الدور الماضي، بينما هذا الدور تأجيل مباريات الحشد والكرف والشرطة كذلك، مباريات المؤجلة. 3 فرق أجلت مبارياتهم، هي مباريات الحشد والجيش مؤجلة، الشرطة والكرخ مؤجلة. فريق المسيب انتظار من خلال هذا الدور. طبعا تأجيل المباريات لارتباط اللاعبين مع المنتخب الوطني في معسكر السليمانية استعدادا لبطولة العرب التي ستقام في الكويت في يوم 5 من الشهر القادم بمشاركة 9 منتخبات عربية. كل التوفيق للعراق من خلال هذه البطولة. خطأ لكربلاء، حسن كوكب يسدد ويسجل. هدف جميل لحسن كوكب، هدف لكربلاء، تصويبة ممتازة سجل من خلالها حسن كوكب، هدف جميل. عشرين مقابل 19. علي هذال فتوة المحاولة للتعديل. كرم لأحمد محمد حمادة، الصافرة والخطأ. كرم، تبادل الكرات، صافرة وخطأ على حسين كوكب. هنا التصويبة، وهيثم يوسف حارس المرمى يتصدى للكرة. يتصدى الحارس. هنا كربلاء، محاولة والصافرة والخطأ. خطأ لأحمد هاشم لفريق كربلاء. حسين كوكب على التنفيذ لكربلاء، تبقى مستمرة. محمود شاكر، تحضير الآن، تبقى المحاولة. أحمد هاشم، صافرة والخطأ.
صافرة من جديد. تصويبة تعود لمصلحة فريق الفتوة. صافرة وخطأ. محاولة مستمرة. الصافرة والخطأ. فتوة علي هدال. كرم. تبقى المحاولة. هنا الارتداد وهدف. هدف عن طريق حسين كوكب لكربلاء. الهدف 21. الهدف رقم 21 لفريق كربلاء. الارتداد السريع والصحيح يسجل من خلاله الفريق الهدف رقم 21. هنا التحضير. صافرة وخطأ. فتوة. البحث عن هدف تقليص الفارق. هنا التصويبة وهدف. هدف جميل لفريق الفتوة. هدف جميل لفريق الفتوة الآن. تحضير لكربلاء. حسن كوكب. محمود شاكر. احمد كاظم. حسن كوكب. تصويبه وحارس المرمى من قبلها صافرة، ولدينا خطأ لمصلحة فريق كربلاء بالتصويبة الماضية التي كانت عن طريق اللاعب حسن كوكب. هنا التحضير للفتوة وهدف جميل. هدف جميل. الله. وليد هذال يدرك التعادل بلقطة كانت جميلة وكانت رائعة. برافو على هذا الهدف الرائع. 21 مقابل 21. هنا الصافرة والخطأ. تحضير الآن. كربلاء. أحمد كاظم يصوب، ولكن حارس المرمى يوسف جسام. يوسف جسام صافرة وخطأ. كرم. دخول لمحمد مثنى او احمد محمد مؤيد. 21 مقابل 21 في الدقيقة 21 من زمن الشوط الثاني. كرم. تحضير الآن للفتوة. صافرة وخطأ. تحضير من جديد.
علي هذال، كرة مقطوعة لكربلاء. إحسان التصويبة، ولكن الصافرة والخطأ، وهنا الإبعاد من محمد حمادة لاعب السوري، إبعاد في اللقطة الماضية. أكرم على التنفيذ، هل يسجل ويصبح الفارق هدف لكربلاء؟ أكرم بمواجهة خبيب، رمية جزائية 7 أمتار بتصويبة، وحارس المرمى يتصدى خبيب للكرة، يتصدى حارس المرمى للكرة الماضية. كرة لمصلحة فريق الفتوة. مباراة أصبحت الآن في الدقائق الأخيرة صعبة على الفريقين، كل فريق يريد أن يضبط دفاعاته. كرار، هنا التحضير، وحارس المرمى يتصدى للكرة الماضية. إحسان، هذه فرصة وهدف لكربلاء، هدف عن طريق علي الدور أمير. علي الدور سجل لكربلاء. 22 مقابل 21. 22 مقابل 21 في آخر 7 دقائق. كرار حمود لكرم، علي هذال، تحضير كرار، صافرة وخطأ، خطأ لوليد هذال. كرم يحاول، كرار، علي هذال لكرار، الصافرة والخطأ على حسين كوكب. علي هذال، خطأ لفريق الفتوة. مباريات الدور 11، نفط البصرة وديالى، كوفو والسليمانية، بلدية البصرة وديقار. كما ذكرت الحشد والجيش مؤجلة، شرطة والكرخ مؤجلة. هنا دقيقة 24 الشوط الثاني، تقدم لفريق كربلاء بفارق هدف ب 22 مقابل 21 في لقاء مثير. الفارق ما كان فيه كبير، تسجيل وتعديل، تقدم وتعديل وتقليل الفارق، كل هذه الأمور شاهدناها من خلال هذا اللقاء في الشوط الأول وكذلك في الشوط الثاني. خطأ لفريق الفتوة، وليد هذال على التنفيذ، تحضير كرم، تصويبه الى الخارج، تعود لكربلاء، ارتداد وهدف جميل. هدف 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 لأكرم، هدف لأكرم محمد، هدف يوسع من خلاله الفارق. 23 مقابل 21. تايم اوت لفريق الفتوة. ست دقائق الوقت المتبقي
على نهاية اللقاء. حكام الطاولة، مباراة ممتازة يقدمها الفريقان. مدرب إبراهيم خنجر والتوجيهات المستمرة، وبالمقابل جمال إبراهيم كذلك توجيهاته. من أجل الدقائق المتبقية وما يفعله الفريق من خلال الدقائق المتبقية لكي يحصل على انتصار، أو ربما تكون الكلمة لكربلاء. لغاية الآن هي الكلمة لكربلاء، والفارق ليس بالكبير، بهدفين فقط. هل يستطيع العودة فريق الفتوة أو يبقى تقدم كربلاء ويوسع الفارق؟ دخول لأحمد محمد مؤيد، كرم طارق في كرة لأحمد محمد حمادة، علي هذال لكرم، فتوة محاولة مستمرة لأحمد حمادة، الصافرة والخطأ لعلي هذال. تحضير الآن، تبقى المحاولة والفرصة وهدف. هدف عن طريق محمد مثنى. محمد مثنى يسجل، وهنا كربلاء يسجل. كربلاء يسجل. كربلاء يسجل الهدف رقم 24 مقابل 22. هدف هنا وهدف هنا. كرة للفتوة. تحضير، صافرة وخطأ. كرم لفريق الفتوة، الصافرة والخطأ. وليد هذال، كرم طارق، كرم بالتمرير لعلي هذال، ولكن الكرة مقطوعة. ارتداد لفريق كربلاء. فريق كربلاء حسان علي، أكرم محمد، حسن كوكب، محمود شاكر. يهدئ فريق كربلاء من رتم المباراة، يتناقل الكرة، بينما هنا التحضير. حسن، إحسان، تصويبه، وحارس المرمى خبيب. محمد مثنى، تمرير الآن. فتوة، كرم، ومحاولة مستمرة، والصافرة والخطأ. الصافرة والخطأ من جديد تعود لفريق الفتوة، يحاول أن يقلص الفارق. علي هذال، الصافرة والخطأ. كرم، أحمد حمادة يحاول تصويبه، وهدف. هدف لأحمد حمادة. 24. ربما يلغى الهدف. رمية 7 أمتار. إذن رمية جزائية هذه لو سجلت راح يكون الهدف رقم 23. الآن 22 هدف لفريق الفتوة. أحمد حمادة، تصويبه، وهدف رقم 23. 24 مقابل 23. آخر 3 دقائق، فارق الهدف. من يتمكن
من خطف نقاط اللقاء والانتصار. أحمد هاشم. كربلاء حاولة مستمرة. إحسان حسن. أحمد لكربلاء، حاول تصويب وهدف. هدف لمحمود شاكر. 25 مقابل 23. 25 مقابل 23 فارق الهدفين. يريد أن يؤمن النتيجة فريق كربلاء. كرم لأحمد حمادة. علي هذال، محاولة مستمرة وهدف. هدف عن طريق أحمد محمد مؤيد. 25 مقابل 24 في آخر دقيقتان. محمود شاكر، هل يتمكن من التعادل أو يبقي الفارق فريق كربلاء؟ ننتظر ونتابع. إحسان علي. تحضير، محاولة وهدف. هدف لعلي الدر. هدف لعلي الدر لكربلاء. 26 مقابل 24. كرم محاولة الآن. تحضير فتوة. تبقى الكرة وتبقى المحاولة الصافرة والخطأ. ابعاد لحسن كوكب. خطأ اذا لفريق الفتوة. وليد هذال. تايم اوت. خلص الثواني الأخيرة. أعتقد بأن المباراة لكربلاء. أقرب فريق كربلاء، فارق هدفين، ولدينا 45 ثانية فقط على نهاية اللقاء. المباراة كانت جميلة ما بين الفريقين، قدموا مباراة وأداء ممتاز. حتى شوف الفارق ليس بالكبير، يعني فريق الفتوة لو حقق الانتصار بكل تأكيد يستحق، وفريق كربلاء اللي لغاية الآن منتصرا، وإذا ما انتهت المباراة لمصلحة فريق كربلاء كذلك يستحق الانتصار. كلاهما قدموا مباراة كبيرة. خطأ الآن. فتوة. وليد هذال. تنفذ لكرم، يحاول لأحمد حمادة، الكرة إلى الخارج. كرة إلى الخارج. خلاص الأمور انتهت. تايم أوت.
آخر 20 ثانية. بعدما تلعب الكرة أعتقد ستكون الصافرة حاضرة للنهاية الكاملة لهذا اللقاء، على اعتبار أنه 20 ثانية فقط. بمجرد أنه تلعب الكرة وتناقل الكرة ستأتي معها الصافرة للنهاية الكاملة لهذا اللقاء. تايم اوت ينتهي. كرة مع فريق كربلاء. علي الدر، إحسان علي، حسين كوكب، تصويبة وهدف. هدف رقم 27. الهدف رقم 27. إذن هنا الصافرة. أعزائي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي الكرام، أينما كنتم تأتي الصافرة بفوز فريق كربلاء ب 27 هدف مقابل 24 هدف لفريق الفتوة. مبروك لكربلاء، هاردك للفتوة. حتى ألتقيكم في مباريات قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.